الله أكبر، تحريق للطيران المروحي في ريف اللاذقية. الله أكبر ولله العزة لله. بس أحمد يكبر، احنا حكينا كلمتين مش مهم. الله أكبر. الله أكبر والعزة لله.